طبعا جمهورنا بعد باعوا أستاذنا فاقد وعزيزنا. تو وصل. تفضل سيد فاقد، بس مرخصتك. تفضل سيد فاقد، صورونا اياه بالكاميرا حتى تشوفون جمهورنا شنو نعاني بالحلقات، حتى تقولوا ليش تحكي على سيد فاقد. تفضل سيد فاقد، استريح. مخرج، اخذ لنا اياه. عليكم السلام. شوفوا. السلام اخرج. ورحمة الله. وين المخرج؟ هلا حتى لا بالسيد. يقول انا اول واحد الله احضر. ورحمة تفضل. الله. استريح. يصير تغيير بالمتسابقين، فجناب سيد فاقد يتاخر وملا احمد تو وصل. ان شاء الله شوفوه هم، شوفوا شو ملا يصير احمد. تغيير بي انا؟ اي يعني. حكي، لا، سؤال. ها. هسه لجنة التدريب جاي تتغير. مو انا. وانا ظل قاعد مثل دقه البسمار، هاي ظل ثابت. مو تدري شنو هو؟ داقين هنا، حاطين لي عليك. لا لا سيد حبيبي. خلينا نرتاح عمك، الحلقة تاخذ لها 5 ساعات. لا سيد، انا لجنة الخبراء هم وصوني، قالوا لي سيد فاقد لازم يبقى بلجنه التدريب، ما يطلع برا. فانا الكبار حكوا بعد ما انا أقدر والشيخ أحكي. عبد الصاحب لازم نرتاح شويه، ما لا بيها لا مجال. الشيخ عبد الصاحب هو اللي بلغ انه سيد فاقد لازم يكون حاضر. شوفتك بركة سيدنا. الله يحفظك. الله. شيخنا. وجودك ياثر على اللي بصفك، على البناء. قبل على لا- الله يحفظك ان شاء الله عم محسن. قبل سلام لا- سلبا راسك. وايجابا ياثر. بعد ما سلبا يطلع. وايجابا، نعم. قبل لا بعد نختم كثروا بالمديح، المتسابق، كثروا. نعم. نسمع شيء من ملا ياسين. نعم، اولا نرحب اجمل ترحيب بالاستاذ القدير كبير السن بهذه الجلسه، الاكبر عمرا. يا بنت، ليش راح تموت والله الرجال؟ عم خبلنا. شيبت. ادري ياسين المشهداني. الاستاذ الحبيب ياسين الوائلي. طبعا هم على عناء سيد فاقد. نعم. يعني باعتبار ابن ولايتي وابن طويريج طبعا وادى، وان شاء الله احنا كلهم طبعا مدننا، بس تدري يعني انا وسيد فاقد هذا هم ابن ولايتي، ابن طويريج، كربلاء طويريج. فشوف شلون ادى، ولو انت ما سمعت جيت متاخر، بس ان شاء الله شوفه بالنتائج. احسنت. شكرا طيب لكم الله انفاسك. لجلستنا الطيبة وشكرا حسنين، لك يا شو كل حبيبي. شغله سيد فاقد، سيد فاقد، سيد فاقد. الله يبارك فيك. يحبوك. نعم. عمي. انت هم يحبوك. شي، انت مقدم البرنامج وانت تدير الجلسه. بابا انت يعني نور خليك الجلسة. منصف. اني خادم اريد الحسين، ابن الزهره، موسوي، بعد شو تريد؟ ها خلص بعد. كامل المواصفات بعد. انا عندنا انصار هنا قوي. انت شمعة المسابقة وفاكهة المسابقة سيد الله يحفظك إن فاقد شاء الله سيدنا. الموسوي الحبيب. تاج الراس. حبيب الدكتور عماد الزبيدي اولا، ثم نحن ندعي الحب ونثبت ذلك، لكن لا نعتقد اننا نحبك اكثر من وهاي الحرب الدكتور عماد الإعلامية الزبيدي. البارده. ومن حبك لا شاك اكيد.